السلام عليكم، ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ صورت لكم تاني فيديو اهو، عشان بصراحة انتوا وحشيني جدا وانا عايزة اتكلم معاكم كتير. يا رب يكون الفيديو اللي انا نزلته عجبكم. دلوقتي هتكلم معاكم عن موضوع حلو جدا جدا جدا. هنبعد بقى عن الوصفات والخلطات وكل الكلام اللي احنا اتكلمنا فيه قبل كده. دي حاجة جديدة. في بنوتة طلبته مني، بس هي طلبت حاجة تانية وانا حبيت ان انا ابتدي معاكي بالموضوع ده. وهو انا هتكلم عن مواضيع كتير. المهم دلوقتي عشان ما اطولش عليكم ان انا جاي اتكلم معاكم عن موضوع حلو جدا هيعجبكم. وهو هتكلم عنك انتي. يعني ايه هتكلم عنك انتي؟ انا هتكلم عنك وهتكلم عني. هتكلم عن جمالك، بس الجمال اللي جوه مش الجمال اللي بره. ثقتك بنفسك، ان انتي لازم تكوني شايفة نفسك حلوة. مهم جدا يا بنات ان كل واحدة تكون واثقة في نفسها، وان هي تكون شايفة نفسها حلوة. ودايما تقولي لنفسك كلام يحفزك وكلام كده يخليكي واثقة من نفسك على طول. يعني دايما قولي انا مميزة، انا عندي كاريزما وعندي حضور مش عند حد، انا جذابة، انا ذكية. الكلمات اللي هي بتكون بتحفز وبتديكي ثقة في نفسك وكده. معلش بقى الشمعة اتطفت عشان انا مولعة المروحة. مهم يا بنات، فدايما خليكي قولي كلام كده ايجابي لنفسك. على فكرة الكلام ده لما بتقعدي تقوليه لنفسك كده بصوت مسموع، عقلك الباطن يعني بيسجله وبيصدقه. يعني لو انتي مثلا قلتي لنفسك ان انا جميله، انا ذكيه، فانتي عقلك الباطن هيصدق ده فعلا، ودايما هتبقي حاسه بثقه في نفسك. تمام. آه بس عايزه اقول لكم طبعا يا بنات، خلي بالكم من ان في بنات ساعات بتتغر. فخلي بالكم من الحاجه دي، مش يعني هي مش بتتغر عشان حاجه، لا هي الغرور عامه يا بنات صفه مش حلوه خالص. فعلا ربنا يعفينا عنها، يعني لانها بتخلي البنات فعلا بتفكر بطريقه كده غريبه. فمفيش اجمل ولا احلى من التواضع. فعلا التواضع ممكن يميزك، كأن انت بس مجرد ان انت متواضعة كده. فعلا دي حاجة حلوة جدا. بس دايما زي ما بقولك كده حفزي نفسك. يعني مثلا انت ممكن تشوفي بنتين، واحدة تحسيها كده جميلة جدا في منتهى الجمال كشكل، بس تحسيها عادية كده، يعني عادي، ما فيش اي حاجة. وتشوفي واحدة عادية، بنوتة عادية خالص، وتحسيها مختلفة. تحسيها ان هي لفتت نظرك في اي حاجة، في طريقة كلامها، في اسلوبها، في حاجة عملتها، مع انها عادي بتتصرف عادي جدا بتلقائية ومفيش اي حاجة. فانت حاولي على قد ما تقدري ان انت تكوني على طبيعتك. وزي ما بقولك حاولي ان انت تحفزي نفسك دايما بكلام كده زي اللي انا قلتهولك. تمام. زي مثلا لو انت عايزه صفه او حاجه تبقى فيكي، مثلا يعني انت دلوقتي عايزه تبقي عايزه تعملي حاجه بقى، عايزه تخسي مثلا. تمام. فما تقعديش تقولي انا تخينه، انا مش هخس، انا قلبوزه، انا ما بقدرش اقاوم الاكل، انا بحب الاكل جدا، ده انا بدخن على الريحه، وكل الكلام الفاضي اللي انا نفسي بقوله لنفسي ده. وبرجع عاتب نفسي. وبصوا، بطلع عين نفسي. يعني انت ازاي ما عندكيش اراده؟ انت ازاي اصلا كده؟ انت ازاي انا بقعد فعلا اكلم نفسي كده واقعد اقول كلام غريب كده لنفسي، بس زاولتني تمام. ف انا عايزاكم تحفزوا نفسكم. والله يا بنات انا بقول الكلام ده لنفسي قبل ما بقوله ليكم. فعلا انا عايزاكم. يعني انا لما بقرا موضوع او فعلا بتحفز بيه، او بلاقي ان هو فادني او اداني طاقه، بحب ان انا اوصل لكم الطاقه دي او اوصل لكم المعلومه دي. مهمه جدا. تمام يا بنات. اقول لكم ايه تاني؟ بس كده انا مش عايزه اتكلم، يعني مش عايزه ارغي كتير في الحته دي. بس انا عايزه اقولك ان انتي كل واحده جواها جمال، بس جمال بشكل مختلف. فانتي حاولي تنمي الحاجات الحلوه اللي فيكي. حاولي دايما تبقي
يعني تنمي الصفات الجميلة اللي فيكي وتكبريها وتزوديها وتبرزيها جواكي قبل ما تبرزيها قدام حد. طلعيها جواكي، انتي حلوة وجميلة وكل حاجة. ما تخليش اي حاجة حواليكي تأثر عليكي، اي حاجة سلبية بتشوفيها، اي حاجة مهما كانت وحشة تأثر على نفسيتك او تأثر عليكي. انتي جميلة وكل البنات جمال، وانا بحبكم كلكم والله، ربنا يخليكم ليا. زي ما بقولك كده، لو انت عايزه توصلي لحاجه هتوصلي له، وحطي قدامك ان انت هتوصلي له، وان كل واحده فينا وكل واحده منكم جواها جمال بجد حلو جدا. بس انا عارفه ان في ظروف وفي ضغوط وفي حاجات مخبيين الحاجات دي، وفي حاجات في بنات انا اعرفها ويمكن انا اكون واحده منهم، بيبقى جواها حاجه وبتحط في موقف بيطلع رد فعل مختلف، مع اني انا بندم على رد الفعل ده، بندم ان انا اتكلمت كده، بندم ان انا اتصرفت كده، مع اني انا بيبقى غصب عني. بس مش ده موضوعنا يعني. المهم ان انا عايزه اقولك ان كل واحده فينا جواها بجد جمال داخلي، فانتي حاولي تنمي الحاجه دي علشان فعلا كل يشوفك كده. انتي لو صدقتي ان انتي جميله، ان انتي ذكيه، ان انتي جذابه، ان انتي عندك كاريزما، هتبقي فعلا كل الناس هتشوفك كده. فيا رب اكون فدتكم، وان شاء الله هتكلم معاكم عن ان انتي ازاي تهتمي بنفسك، وبالذات الفيديو اللي طلب مني حبيبه قلبي اللي طلبت وقالت لي ان انا عايزه اغير من نفسي، يعني ان انا اجدد في نفسي. هي متزوجه يعني وجوزها بيسافر وكده، فانا باذن الله هعمل لك يا حبيبتي الفيديو ان شاء الله، وهقول لك على حاجات كتير تغيري بيها من نفسك وتجددي في حياتك كلها. بس انا هاخد الموضوع معاكم سنة سنة عشان كل البنات تستفيد. والفيديوهات اللي انتوا طلبتوها مني بالنسبة للوصفات والخلطات هأجلها بس شوية صغيرة علشان انا لسه في حاجات بجربها. بس هنزل معاكم وصفة شعر حلوة جدا، انا جربتها عجبتني خالص، هنزلها معاكم في فيديو عشان ما اطولش عليكم. يا رب يكون الفيديو عجبكم وان انتوا تكونوا استفدتوا. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، لو انتي اول مرة تشوفيني اهلا بيكي، اشتركي في القناة وفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. وما تنسوش يا بنات تتابعوني على الفيسبوك وعلى الانستجرام وعلى تويتر. معلش ان انا بتكلم بسرعه، هتوحشوني خالص. من هنا لحد الفيديو الجاي اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. مع السلامه يا حبايب قلبي.